السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الاخوان؟ لاباس عليكم؟ بغيكم تكونوا دائما بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الخشب، يا سلام، خشب زوين وتقريبا حتى واحد ما هضر عليه، واغلبيه كنشوفوه وما كنعرفوش شنو سميتو. ماشي كاملنا ولكن اغلبيه. علاش كنهضر؟ اللي هو OCP. ما يمشيش لعقلك للبلاصه الاخرى، ارجع معايا الشريف. الخشب اللي هو OCP. اليوم ان شاء الله غادي نناقشوا في هذا الفيديو، نشوفوا العبارات ديالو والثمن ديالو والبلاكه شحال فيها وشنو هما العبارات اللي فيها وفين غادي نقدروا نديروه في الديكور وفي ال design، وفاش يمكن لينا نديروه، واش كيتصبغ، واش كي résister الماء. هادشي اللي غادي نشوفوه في هذه الحلقه، خليك معايا. من بعد ما درنا لهاد المقدمة العجيبه، ها انت شوفوا الشكل ديالو كي داير. يلا عرفتوه دابا، هذا هو OCP. يمكن لينا نبنيو به الديور، او نبنيو به الديور كما كتشوفوا في الصور، ويمكننا نجلدو به الداخل ديال الدار، ويمكن لينا نخليوه هكاك naturel، ويمكن لينا نصبغوه كما هاد الصور اللي كتشوفوا دابا حداكم. هو عنده بزاف ديال، يمكن لينا نضفوه في اي بلاصة بغينا. والعجيب انه صحيح، وثاني حاجة انه كي résister الماء، hydrofuge، وماشي داك ال hydrofuge اللي كنعرفو، hydrofuge ديال بصح. يعني يمكن ليك تشدو وتطلقو ديرو على la façade وتخدم به، وتجي الشتا ويجي البرد ويجي العجاج ويجي اي حاجة وما كيوقع ليه والو. حيت لا، حيت الدول الاوروبية عايقين به شحال هادي وخدامين به، وحنايا كنشوفوه وين ما كنخدموش به. باش كنعرفوه صحيح، ان نشوف غير الشركات الكبرى بحال ديال les ascenseurs اللي كيصيفطوا les pièces للمغرب ولا هاد، كيديروه بالشحن وكيعولوا عليه. هو صحيح ويمكن لينا نديروه به، كيديروه حتى في المحلات، في les grandes surfaces بحال les boutiques في اوروبا والمسائل اللي كاينين، كيكونوا كيديروا به واحد الزواقه زوينة وكيتقام والو رخيص بحكم الثمن ديالو. يمكن دير به الطبلة، يمكن اي حاجة يمكن لك توظفوا فيها. هذا هو علاش عجبني انا. يعني الناس اللي كيجيهم باغيين يصاوبوا شي دار في شي bungalow ولا شي دار في العروبية ولا شي حاجة بالخشب، هذا خدام ليك ويمكن ليك ديرو ودير ليه l'isolation thermique et phonique ودير الجلاد ديالو بال B13 من الداخل، وها انت عندك الدويره ديالك وساكن. ولا بغيتي ت séparer به، ت séparer به ودير به اي حاجه. ونشوفوا دابا ندوزو للثمن ديالو والعبار اللي كاين في الورقه، وخليك معايا. واذا ما درتيش ال like، دير داك ال like وخلينا نكملوا هذا الفيديو ان شاء الله. اما بالنسبة للعبارات اللي كيكونوا فيه، كاينين فيها سيدي العبارات، كاين عندنا الورقه، كاين عندنا فيه ديال 9 المليم، وكاين فيه ديال 16، وكاين فيه ديال 18. حنا نحيدو ديال 16 وغادي نخدمو غير بالتسعود وبالثمانية وبالثمنطاش اللي هما كيهمونا وخدامين لينا. الثمن ديال الورقة، وتخيل معايا، ورقة فيها العبار ديالها 2.5 متر، 2.5 متر على 1.25 متر، الثمن ديالها داير 190 درهم، يا 190 درهم. يعني هادي ديال 9 المليم. والثمن ديال هادي، نهضرو ديال 18، الغليظة الكبيرة الصحيحة، الثمن ديالها دايرة 350 درهم الورقة فقط، 350 درهم. وهذا هادشي كامل نقدر ديرو به، يعني كيما وريتكم في الصور، اي حاجة يمكن ديرو به، ديرو في الدروج، ديرو في ال plafond، ديرو على برا، ما عندكش مشكل. هذا هو علاش درت هذا الفيديو، باش حتى الناس توعى وتستافد. وعطى الله الناس اللي كيبغي يديروا البريكولات وكيبغي يبريكوليو الدار ديالهم وكيقلب على النوع ديال الخشب اللي خدام ليه، هذا مبريسي مزيان ويكون كامل هي الياف ديال الخشب وصحيح. هادشي اللي كاين. وإلا عجبك هاد الفيديو ما تنساش دير like، قلتها ثلاث المرات في هاد الفيديو. يلا partager مع اصحابك وتبارك الله عليك. نتلاقاو في فيديو اخر وفكره جديده. الله يعاونكم.